ولنتب جميعا إلى الله عز وجل، لنتب جميعا من جميع الذنوب والمعاصي، من الربا، من الفواحش، من جميع الآثام، من الكذب، من الغيبة، من النميمة، من الفحشاء، من المنكر. علينا جميعا أن نقبل على الله وأن نتوب إلى الله سبحانه وتعالى، والتائب من الذنب كمن لا ذنب له. وإن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، حتى تطلع الشمس من مغربها. فلنتب جميعا ولنجدد العهد مع الله عز وجل، ولنتباعد عن الآثام والمنكرات والفواحش، ونتباعد عما يخالف كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم من البدع المحدثات